Salam alaikum wa rahmatullah. إذا وصلنا la dernière partie في le cours équation d'une droite. وصلنا للفقرة ديال les exercices. Voilà. دونك هذه راه هي أهم فقرة في هذا الدرس هذا. دونك من هنا غادي تعرف واش فهمتي لو cours مزيان أو لا. Voilà, donc l'exercice 1. Donc la première question, elle est déterminer graphiquement l'équation réduite de chacune des droites suivantes. Donc elle يحدد هندسيا graphiquement l'équation المعادلة المختصرة ديال هاد المستقيمات هادو. فوالا دونك غادي نبداو بهاد الحالات الخاصة اللي قلنا اللي هما باراليل، بحال هادي اللي اون بلو وهادي اللي اون غري. فوالا دونك هادو راه حالات خاصة اللي هما ساهلين. فوالا دونك نبداو بهاد بوتي دي. الوغ شنو هي ليكواسيون ريدويت ديال هاد لا droite؟ قلنا هاد droite باراليل مع l'axe des ordonnées. il coupe يعني كتقطع هاد لاكس دي زابسيس. فوالا كتقطع لاكس دي زيكس. قلنا تنسميوها لاكس دي زيكس فين؟ في 3. فوالا دونك ليكواسيون ريدويت هي اكس ايكال 3. فوالا راه ساهله. الوغ نجيو للحاله الثانيه اللي هي هاد كروند دي. فوالا دونك كروند دي. الوغ ليكواسيون ريدويت ديال هاد لا droite il est parallèle مع لاكس دي زابسيس. الوغ دونك شنو هي ليكواسيون ديال هاد لا droite دي qui coupe هاد l'axe des ordonnées في واحد النقطة اللي هي moins 2. Voilà donc il coupe l'axe des ordonnées ou l'axe des y. Donc راه l'équation y égale à moins 2. Voilà donc هاد الحالات هادو راه ساهلين فاش كتكون عندي l'axe parallèle، فاش كتكون عندي la droite parallèle مع واحد من les axes، يعني اما l'axe des ordonnées ولا l'axe des abscisses. Voilà. Alors donc ندوزو دابا للحالات الاخرين. فوالا دونك نبداو بدلتا. دونك اون ا دلتا شنو هي ليكواسيون ريدويت ديالها؟ هي دو لا فورم على الشكل ا اكس بلس بي. فوالا دونك ا اكس بلس بي. علاش؟ حيت هاد لا droite دلتا ماشي باراليل مع لاكس دي زابسيس وماشي باراليل مع لاكس دي زوردوني. دونك ليكواسيون ديالها على هاد الشكل. فوالا دونك اش خاصنا دابا؟ خاصنا نلقاو ا وخاصنا نلقاو بي. فوالا دونك كنا قلنا كيفاش كنلقاو هاد لو كويفيسيون ديريكتور. دونك خاصني دو بوين. الوغ دونك كنجي لهاد لا droite دلتا كنختارو دو بوين من هاد لا droite، يعني دو بوين اللي هما باينين. مثلا هادي ها هي. فوالا هو واحد لو بوين ا، نختارو هادي ا. دونك هاد ا هادي اش عندها؟ في لابسيس عندها 1 وفي لوردوني عندها 2. فوالا غادي نمشيو نختارو واحد النقطة أخرى. مثلا هادي هي نقطة أخرى اللي هي باينة بي مثلا. دونك هاد بي في لابسيس موان 3 كما تنسبقو لابسيس، وفي لوردوني موان 1. فوالا دونك ها هما لي دو بوين. الوغ دونك كنبداو شيرشون ا. دونك ا اشنو غادي يساوي؟ دونك y b moins y a على xb moins xa est égal. وغادي نعوضو دابا y b هي moins 1 ها هي y b moins y a 2 xb هي moins 3 moins xa moins 1. Voilà est égal moins 3 sur moins 4 اللي هي moins fois moins هي plus, donc 3 sur 4. Voilà donc d'abord لقينا le coefficient directeur 3 sur 4 x plus b. Voilà. alors دابا خاصنا b. alors b كيفاش كنا كنلقاو؟ دونك كناخدو واحد لو بوين من هادو a اولا b. مثلا a ناخدو a. دونك y a تتساوي 3 على 4 x a plus b. y a هي جوج، 3 على 4 فوا x a هي 1 plus b. فوالا دونك 3 sur 4 فوا 1 هي 3 sur 4 plus b. دونك b غتساوي 2. غادي نجيبو 3 sur 4 غتولي moins 3 sur 4. دونك هنا 8 moins 3 sur 4. دونك كنلقاو b égale à 8 moins 3 هي 5 sur 4. فوالا وكنجيو لهنا. دونك
Donc d'abord delta, l'équation réduite de la droite, 3 sur 4x, voilà, plus 5 sur 4, plus b. Voilà l'équation réduite de la droite, delta, livre l'ahmar. Alors donc la même chose, l'équation réduite de la D1 ou l'équation réduite de la D2. Voilà, donc on a, donc le D1, on a D1, l'équation réduite de D1, il y a de la forme AX plus B. Voilà, donc d'abord donc cherchons A. Voilà, donc باش نلقى A خاصنا نختار 2 points. Donc نجيو ل D1, donc نختارو 2 points اللي هما باينين. par exemple نختارو هادي par exemple C. donc هاد le point C اش عندها في l'abscisse moins 1 ou l'ordonnée 2. alors une autre point par exemple نختارو هادي نسميو هاد D, point D. donc في l'abscisse عندها moins 3 ou l'ordonnée 4. voilà, donc là on a deux points C et D. donc باش نلقاو دابا le coefficient directeur, donc نبداو مثلا YD moins YC sur XD moins XC. voilà, égal YD, ها هي YD هي 4 moins YC 2. voilà, XD هي moins 3 moins XC أصلا عندها moins مع moins غادي تولي plus 1 est égal à 2 sur moins 2 les A. donc A est égal à 2 sur 2 il y a 1 moins fois le plus les qu'il faut qu'il y ait moins. voilà, donc l'équation réduite de la droite D1 اللي لقينا A دابا égal donc moins 1. alors donc اش كنا قلنا مثلا إلا لقينا moins 1 x plus b قلنا راه كنديروها كنحيدو هاد لو 1 كنديرو غير moins x. فوالا plus b. دونك هنا غادي نديرو moins x يعني راه كاين موان هنايا ما كنكتبوهش plus b. فوالا هي ليكواسيون ريدويت دو لا دروات دي 1. دونك اش خاصني دابا خاصني نلقى b. شيرشون b. دونك b باش نلقى نجي نعوض واحد النقطة في هاد نختارو مثلا c YC égale moins XC plus B est égal, donc YC il y a 2, XC, alors XC ça a un de moins 1, voilà, plus B. donc moins fois moins il y a plus, donc pêcherai ça oui. voilà, donc j'ai bien le moins ou le moins, donc B est égal à 1. voilà, donc enfin l'équation réduite de la droite D de point y est égal à moins x plus 1. voilà, à l'équation réduite de la droite D1. alors donc il y a D2. voilà, donc D2 la forme de l'équation de la taille elle est de la forme équation réduite. voilà, donc نبداو cherchons. alors donc هنا باش نلقاو تاني هاد الكويفيسيون ريدويت غنختارو جوج النقط اللي هما باينين من هاد لا دروات. دونك كاينه هاد لو بوين نسموها مثلا او. voilà, هاد لو بوين عندها في لابسيس 6 وفي لوردوني 1. voilà, نختارو ان اوتر بوين باغ اكزومبل نختارو هاد لو بوين هذا. voilà, donc هاد لو بوين اف شنو عندها هاد لو بوين لابسيس 0 و لوردوني راه هو هذا موان 1. فوالا, دونك كنجيو دابا هنايا غادي نبداو مثلا ب y او موان y اف على x او موان x اف. فوالا est égal غادي نعوضو y او هي 1 موان y اف اصلا عندها موان يعني غتولي بلس 1 sur XE il y a 6 moins XF 0. voilà, il y a 2 sur 6.
فوالا يمكن لي نسامبليفي باغ 2 هي 1 sur ونقسم على 2 sur 3 فوالا. دونك دابا لقينا لو كويفيسيون ديريكتور de la droite D1 c'est 1 sur 3 x plus b. فوالا دونك دابا خاصني b دونك cherchons b. دونك باش نلقى b قلنا نعوضو وحده من هادو f ناخدو f يعني غنديرو y f ديما كنختار لي سهله اللي بانت ليا سهله plus b donc yf هي moins 1 1 sur 3 fois xf هي 0 voilà donc هنا moins 1 0 fois هذيك هي 0 plus b donc b égale à moins 1 voilà donc l'équation réduite ديال la droite donc هنا راه نسيت راه d2 voilà la droite d2 هي y égale a كاينه فيها 1 sur 3 x b كاينه فيها moins 1 voilà هي l'équation réduite de la droite d2 donc إلا عطاني une droite اول حاجه كنشوف هذوك لي droite اللي هما باراليل راه ساهله حالهم. الا تقاط عليا مع لاكس دي زابسيس يعني راه x égale الا تقاط عليا مع لاكس دي زوردوني دونك لاكس دي y دونك راه y égale فوالا. الا ما كانش باراليل دونك راه كناخدو جوج النقط فوالا دو بوين اللي هما باينين وكنلقى لو كويفيسيون ديريكتور هي الاولى وكنعوض بوحده من النقط باش نلقى بي فوالا. دونك هادشي راه غير كيتعاود دونك راه باش مدرتو التمارين بزاف هادشي كيولي ساهل. الوغ دونك ندوزو لا كيستيون 2 دونك هنا قال لي représenter graphiquement chacune des droites dont l'équation réduite est fournie. دونك هاد تي ان ها ليكواسيون ريدويت ديالها قالك تخاصي يعني خاصني بغيت نرسمها في ان روبير فوالا لو روبير مثلا. الوغ دونك كيفاش غادي نرسم هاد المستقيم دونك هادشي راه فايت لينا درناه في لو كور. دونك قلنا كنختارو جوج النقط دو بوين فوالا. اذا مثلا هنا غادي نبداو مثلا بلو بوين قلنا ا كنختارو لابسيس 0 وكنختارو 1 فوالا. دونك نبداو سي اكس ا ايكال دونك هادشي كنا كنديرو سي اكس ا قلنا كنختارو في الاول 0 الوغ y ا اش غادي يكون. دونك دابا اختارينا هاد واحد النقطه اكس ا ديالها ها هو اختارينا هو 0 دونك هاد y اش غادي يكون y ا ناقص جوج فيه قلنا اكس ا ها هو راه اختارينا هو 0 بلس 3 دونك y ا غادي تساوي 2 fois 0 هي 0 بلس 3 هي 3 فوالا. دونك ها النقطة الأولى أ 0 في لابسيس اللي لقينا اللي اختارينا و 3 في الأوردوني اللي لقيناها هو فوالا. ألوغ خاصني النقطة أخرى اللي هي بي دونك سي إكس بي اختارينا 0 دابا غنختارو 1 بحال اختاريتي 2 ولا نختارو حنا 1 باش تكون القضية سهلة. ألوغ y بي اش غادي يكون غادي نجي تاني لهنا دونك موان 2 فوا اكس هاد اكس هذا راه اختاريتو ها هو 1 بلس 3 غادي نزيد ديك 3 هي موان 2 بلس 3 هي 1 فوالا. دونك لو دوزيام بوين اللي لقينا بي 1 و 1 فوالا لقينا 1 مزيان. دونك نجيو دابا نحطو هاد لي بوين نحطو هاد النقطة أ هي الأولى 0 3 دونك 0 في لابسيس في لاكس دي زيكس وعندها 3 في الأوردوني دونك هاد النقطة راه كاينة في علاش من أكس كاينة في لاكس دي زوردوني دونك غنمشي نقلب على 3 في لاكس دي زوردوني فوالا ها هي لو بوين أ. دابا لو بوين بي عندها 1 فوالا لو بوين بي ودابا تنسطرو هاد المستقيم دونك هادي هي لا دغوات دي 1 فوالا. دونك هكا كنديرو la représentation graphique ديال une droite اللي عندي l'équation réduite ديالها فوالا. تنختارو جوج النقاط او بي تنبداو ب ا كنختارو في لابسيس ديالها 0 وكنجيو كنعوضو هنايا في اكس فوالا كنلقاو y هي 3 هي كنجيو تاني كنعوضو اكس بي واحد النقطة اخرى 1 وكنجيو كنعوضو هنايا كنلقاو y بي فوالا. الوغ نجيو دابا لدي 2 دونك دي 2 كيدير اكس ايكال موان 1 كنمشي اكس فين هو لاكس دي زيكس هو هذا لاكس دي زابسيس موان 1 فين هي موان 1 ها هي موان 1 دونك هنا غادي نسطرو واحد لاكس اللي هو
باغاليل مع لاكس دي زوردوني. فوالا وكيدوز لينا من هاد موان زان. فوالا دونك كنجيو لهاد لو بوان اللي هي موان زان وكنسطرو هاد لا دغوات. فوالا ها هي لا دغوات باغاليل مع لاكس دي زوردوني. دونك هادي هي لا دغوات دي دو. دونك ها هي اكس ايغال موان زان ليكواسيون ريدويت ديالها. الو نجيو دابا لدي 3. الو دونك دي 3 دونك كنبداو تاني كنختارو تاني دو بوان سي اكس مثلا سي نختارو سي حيت فايت لينا اختارينها او بي هنايا اكس سي ايغال زيرو. الوغ دونك يكغيك سي غادي تكون 4 sur 5 فوا دونك اكس هو اختارينها زيرو فوا زيرو موان 3. فوالا ايت ايغال دونك يكغيك سي اش غادي يكون زيرو فوا هادي هي زيرو موان 3 هي موان 3. فوالا دونك دابا لقينا لو بوان سي عندها زيرو موان 3. فوالا النقطة الأولى. النقطة الثانية سي إكس مثلا دي إيكال. ألوغ دونك هنايا اش كنا قلنا هاد 4 sur 5 باش نتهنا من هاد الكسر هذا. إذا خاصني ندير هنايا 5 باش تسامبليفي لي مع هاد 5. فوالا دونك غادي نختارو هادي هي 5. ألوغ إيكغيك دي إيكال 4 sur 5 فوا قلنا اختارينا هذا هو 5. فوالا بوغ سامبليفي موان 3. دونك هنا يمكن ليا نسامبليفيي غتبقى ليا 4 موان 3 اللي هي 1. فوالا دونك دي لو بوان دي عندها 5 1. الوغ دابا غادي نجي نمثل هاد لي دو بوان. دونك سي 0 موان 3 دونك يعني كاينه في لاكس دي زوردوني في موان 3. فوالا ها لو بوان سي و دي 5 1 5 في لاكس دي زابسيس اونطلع ب 1. فوالا ها هي دي. دونك ها هي لا دغوات. فوالا دونك هذه هي لا دغوات دي 3 دي 3. فوالا دونك بالنسبه لدي 4 راه فايت لينا درتينا ها هي راه غير معاوده. دونك راه شفتو الطريقه ها هي الطريقه كيفاش نرسمو لي دغوات. دونك بالنسبه لإيكغيك مثلا إيكغيك إيكال 2 قلت لك رسم لي هاد لا دغوات مثلا دي 5 إيكغيك إيكال 2. دونك إيكغيك إيكال 2 غادي نمشي لاكس دي زوردوني دي إيكغيك غادي نمشي ل 2. فوالا هي 2 وغادي نرسمو واحد لا دغوات ها هي فوالا باغاليل مع لاكس دي زابسيس. دونك هادي هي ليكواسيون يعني لا دغوات ديال هاد ليكواسيون ريدويت إيكغيك إيكال 2. فوالا هي سهله. Alors donc on deuxième la question 3. Alors on joue d'abord la question 3. Donc elle est déterminée dans chacun des cas l'équation réduite de la droite. Voilà donc de la droite AB. Voilà de la droite AB. كل حالة هنايا دونك غادي نديرو غير دو كا غير الحالة الأولى والثانية يعني داكشي الآخر راه سي لا ميم شوز. دونك بغينا دابا ليكواسيون ريدويت دو لا droite AB. On a donc AB la droite AB l'équation réduite. alors donc قلنا اول حاجه كنشوفوها يعني كنشوفو هاد لي كوردوني واش هاد لي دو بوين واش عندهم لو ميم ابسيس او لا واش عندهم لو ميم اوردوني. مثلا كون عطاني ان بوين ا عندها 2 3 un autre point B عندها 2 5. alors donc هنا شنو هي ليكواسيون ريدويت دو لا droite AB عندهم لو ميم ابسيس دونك كنقولو x égale 2. فوالا هادي هي حيت لو ميم اكس عندهم هذا ديما اكس هو اللي كيكون على اليسار. لو كان عطاني مثلا عندها 3 موان 5 وعطاني بي عندها 1 موان 2 موان 5. الوغ دونك هنا عندهم تاني لو ميم اوردوني. دونك ليكواسيون ريدويت ديال هاد لا دغوات هي ايكغيك ايكال موان 5. فوالا دونك هاد الحالات راه ساهلين. دونك هادشي اللي خاصني نشوف هو الاولى. عاد نبدا. دونك ا و بي هنايا قلنا ما عندهمش لو ميم ابسيس وما كاينش لو ميم اوردوني. دونك ليكواسيون ريدويت ديال هاد لا دغوات ا بي غادي تكون على شكل ا اكس بلس بي. فوالا دونك كنبداو شيرشون. دونك هادشي راه غير كيتعاود شيرشون ا خاصنا نلقاو هاد ا. القاعده اش تقول ليها إيكغيك بي موان إيكغيك ا اولا نبدا بإيكغيك ا موان إيكغيك بي بحال الصغير هنا لتحت تبدا تاني بإكس بي موان إكس أ. فوالا إيكغيك بي ها هي 1 موان إيكغيك أ موان 0. فوالا إكس بي هي 4 موان إكس أ هي 2. فوالا
égal donc هي 1 على 4 moins 2 هي 2. Voilà donc 1 demi. Donc d'abord l'équation réduite de la droite à B, y égale 1 demi x plus b. Voilà. Alors d'abord خاصني b. Cherchons b. Alors donc قلنا b كيفاش غادي نلقاو؟ غنختار وحده من النقط puisque مثلا a appartient à la droite à b. donc يمكن لي نعوض y ب ya 1 على 2 نضربوها ب xa. Voilà donc ya هي 0, 1 sur 2 fois xa اللي هي 2 plus b. Voilà. هنايا يمكن لي نسامبليفي ولا حتى إلا ضربتي 2 fois 1 هي 2 sur 2 هي 1 هي دونك b غنجيبو 1 هنا تولي moins 1. Voilà donc إذا l'équation réduite de la droite à b هي 1 demi x moins 1. Voilà هي l'équation réduite في هذا le cas. Alors donc d'abord le deuxième cas. Donc le deuxième cas, donc on a نفس الشيء غنبداو به تاني. la droite à b في هذيك الحالة راه l'équation réduite ديالها il est sous la forme ax plus b. donc غنبداو نقلبو على a. cherchons a. donc a égale نبداو تاني y b moins y a sur x b moins x a est égal y b هي 5 moins y a moins 1 sur x b moins 3 x a ça عندها moins يعني غادي تولي plus 2. إذا 4 sur moins 1. Voilà يعني هي moins 4. donc a égale à moins 4. حيت أي عدد راه كاين 1 وهاد الموان وهاد لو بلس هي موان. Voilà donc l'équation réduite de la droite à b دابا هي moins 4x plus b. Voilà خاصني b. cherchons b. donc نختار واحد النقطة مثلا a عاوتاني puisque a appartient à la droite à b. donc إذا y a راه يمكن ليا نبدلها moins 4xa plus b. Voilà donc غادي نجيو نكملو هنا. donc y a هي 1 égale à moins 4 fois xa fois moins 2 plus b. Voilà donc ها هي عوضنا y a ها هي y a هي 1 عوضنا xa moins 2. Voilà donc moins fois moins هي plus 4 fois 2 هي 8 plus b. donc b هي 1 moins 8 اللي هي moins 7. Voilà donc la droite à b هنا في هاد الحالة l'équation réduite ديالها y égale à moins 4x moins 7. Voilà هي l'équation réduite ديال la droite à b في هاد الحالة الثانية. donc درنا هاد لي دو كا هادو تا هما راه سي لا ميم شوز. donc هنا هاد الحالة شنو هي l'équation réduite ديال هاد الحالة ديال هاد la droite à b. donc هاد الحالة شنو هي l'équation réduite. donc voilà عندهم le même abscisse هنايا كيبان ليا معاود. donc هي x égale à moins 1. voilà هاديك راه ساهلة. alors donc ندوزو la quatrième question. voilà donc اش قال لي هنايا déterminer l'équation réduite des droites dans chacun des cas. voilà donc la droite D1 نلقاو l'équation ديالها بحيث قال لك la droite D1 qui passe par le point A يعني كدوز من واحد le point A et pour le coefficient directeur هنايا ديالها هي moins 1. donc on a l'équation réduite هي ax plus b. voilà alors donc حنا هاد لو a هذا le coefficient directeur ها هو عطاه لينا هي moins 1. donc هي moins x plus b. voilà donc هنا راه قلنا ما كنديروش moins 1 x هكا كنديرو غير moins x. voilà غير باش نعرفوها. alors donc دابا خاصني b. منين غادي نجبدو هاد b من هاد لو بوين اللي قال لي كدوز منها puisque appartient à la droite D1. donc نجي دابا نعوضو هاد y في y a égale à moins xa plus b. y a ها هي 3 ها هي moins xa moins 2 plus b. donc b اش غتساوي هي 3 نجيبو هاد 2 تولي plus 2.
Voilà, donc B égale à 5. Donc, l'équation réduite de la droite D1 est Y égale à moins X plus 5. Voilà, راه سهل. دونك هنا راه ممشيناش كنقلبو على هاد A، ممشيناش نقلبو على هاد A، علاش؟ حيت عطاه لينا هنا. فوالا، قلنا ما عطانيش هاد A، خاصو يعطيني واحد النقطة أخرى B مثلا. الوغ ندوزو لو دوزيام كا. الوغ دونك حاولو ديرو بوز لا فيديو، حاولو تجاوبو على لو دوزيام كا. الوغ دونك اون ا دي دو، l'équation réduite ديالها هي على هاد الشكل. فوالا. الوغ دونك غنمشي دابا نقرا التمرين. لا droite des deux passe par le point B. مزيان. Et pour le coefficient directeur, voilà, le coefficient directeur هو عطاه ليا moins 3. Voilà, donc A كيساوي moins 3 X plus B. Voilà. هي دونك اش خاصني مازال؟ خاصني غير B، حيت A عطاه ليا هاهو. Les cherchons B puisque le point B appartient à la droite des deux. Donc YB كتساوي moins 3 XB plus B. Voilà. Là, donc YB هي moins 3 fois XB هي moins 1. Voilà, plus B est égal à 2. Alors moins fois moins هي plus 3 fois 1 هي 3 plus B. Voilà, donc باش غتساوي 2 نجيبو هاد 3 لهنايا. Donc B égale à moins 1. Voilà, donc l'équation réduite وعلى المختصرة ديال هاد لا droite دي 2 Y égale à moins 3X moins 1. Voilà, حيت B هي كاين فيها ناقص 1. Alors on دوزو لو dernier cas. Voilà, donc le dernier cas قال ليا la droite D1 ولا حنا نسميوها مثلا la droite D3. Voilà, qui passe par le point C est parallèle à la droite d'équation هادي. Voilà, donc قال لك بغينا ليكواسيون réduite ديال هاد لا droite D3. alors قال لك كدوز من هاد النقطة اي باراليل. alors attention، هنا باراليل نستعملو ديك القاعدة ديال باراليل. اش قلنا؟ دو droite الا كانوا باراليل. دونك غير هنا باش نتفكروا. دونك الا تلاحظوا باراليل دايره بحال هكا، ياك بحال تساوي. يعني هنا كنقولوا بلي A كتساوي A بريم. فوالا، دونك A، دونك لو كويفيسيون ديريكتور ديال واحد لا droite دلتا مثلا راه كيساوي لو كويفيسيون ديريكتور ديال واحد لا droite دي الا كانوا باراليل. الوغ الا كانوا بيربونديكولير، دونك الا كتلاحظوا بيربونديكولير دايره بحال العلامه ديال في. دونك هنا كنقولوا بلي A فوا A بريم كتساوي ناقص واحد. يعني الا ضربنا لي كويفيسيون ديريكتور ديالهم تلقاو ناقص واحد. فوالا، دونك هادو باش نعقلوا عليهم. هادي مثلا هادي Y إيكال نسميو مثلا ليكواسيون ديال واحد لا droite دلتا. فوالا، يعني دلتا ها ليكواسيون ريدويت ديالها. الوغ دونك اش غنقول ليه هنا؟ بويسكو هاديك لا droite دي 3 باراليل مع دلتا، دونك الوغ اش قلنا في الحاله ديال باراليل لو كويفيسيون ديريكتور كي دايرين؟ كيكونوا متساويين. دونك A ديال دلتا غادي يساوي A ديال دي 3. فوالا، كنكتبوها بحال هكا، يعني كنديرو A كبيره وتحت منها هذيك صغيره كتساوي شحال؟ كتساوي A ديال دي 3. A ديال دلتا ها هي A ديال دلتا هي 3. فوالا، دونك دي 3 دابا شنو هي ليكواسيون ريدويت ديالها؟ غادي تولي Y إيكال A هو هذا 3X بلس B. فوالا، دونك نعاودو تاني. قالك بغينا ليكواسيون ريدويت ديال واحد لا droite دي 3 كي باس كدوز من هاد النقطة اي باراليل. دونك هاد باراليل جبنا منها هادي بلي A ديال هاد دي 3 اللي تنقلبو راه هي 3. دونك علاش كتساوي 3؟ قلنا ها هي A ديال دلتا حيت متساويين، حيت باراليل. دونك دي 3 ها هي ليكواسيون ريدويت. فوالا، دونك دابا خاصني B. شيرشون B puisque، دونك هنا نقول ليه puisque le point C، donc هنايا غنستعملو دابا هاد لو point C appartient لدي 3. دونك ملي appartient لدي 3 دونك غنجي هنايا نعوض Y C تساوي 3 X C plus B. فوالا، Y C هي 5، 3 فوا X C فوا 2 plus B. دونك باش غتساوي 5 غادي نجيبو 6 لهنايا هي موان 1. فوالا، دونك دابا ليكواسيون ديال هاد دي 3 هي 3x هي عندنا لقيناها موان دابا لقينا B موان 1. فوالا، ها ليكواسيون ريدويت ديال لا droite دي 3.
دونك راه يمكن يقول لك هنا بيربونديكولير. الا قال لي بيربونديكولير يعني راه الضرب ديالهم تيعطيني ناقص واحد. فوالا. الوغ دابا نمشيو لا كيستيون 5. دونك قال لك انديكي دون شاكان دي كا سي لي بوين ابارتيان على دوات. فوالا. دونك كيفاش غنعرفوا بلي هاد لي بوين ابارتيان؟ دونك هاد السؤال راه كيكون حتى هو في الجهه. الوغ دونك كيفاش كنعرفوا؟ دونك اون ا دونك كنجيو كنعوضو. عندي y ا اش كتساوي؟ كتساوي زيرو. ها هي y ا ياك كتساوي زيرو. الوغ دابا y ا ها هي هاد y عوضناها بزيرو. غادي نجيو دابا غادي نحسبو هادي ها هي وغادي نعوضو فيها x. غادي نعوضو هاد الجوج هنايا. هاد الجوج غادي نعوضوها ناقص جوج في جوج غنضربوها في جوج فهاد الجوج زائد 3. الا حسبنا هادشي خاصنا نلقاو شحال؟ خاصنا نلقاو زيرو. حيت عندي y ها هو y غنعوضوه بالزيرو حيت كيساوي زيرو. غادي نجيو غنعوضو هاد الجوج بهاد اكس وغادي نضربوها في هاد ناقص جوج ونزيدو عليها 3 وخاصنا نلقاو زيرو. الا ما لقيناش زيرو كنقول ليه هنا بارتيان با، حيت ملي كاين عندي هنا زيرو خاصني نلقى حتى في هادي زيرو. الوغ دونك هنا غنديرو موان 2 فوا اكس ا بلس 3 ايكال شحال غنلقاو فيها؟ تساوي ناقص جوج فوا اكس ا قلنا هي جوج زائد 3 هي ناقص 4 زائد 3 هي شحال؟ هي ناقص واحد. فوالا. دونك لقينا ناقص واحد وهنا كاين زيرو. دونك كنقول ليه ا نابارتيان با على droite دي ان اللي هي ليكواسيون ديالها ريدويت. ها هي. فوالا. دونك هكا كنديرو. الوغ نجيو تاني لهاد لو بوين بي واش ابارتيان لهادي. دونك اون ا y بي اش كتساوي y بي؟ ها هي جذر 6. مزيان. الوغ دابا غادي نحسبو. غنجيو دابا لهنايا غادي نديرو جذر 3 فوا اكس بي زائد جذر 6 ايكال. دونك الا حسبنا هادي خاص نلقاو فيها جذر 6. دونك جذر 3 في اكس بي هو جذر جوج زائد جذر 6. جذر 3 في جذر جوج هي جذر 6. دونك لي غاسين كاري راه عندهم الميم غاسين. دونك يمكن لي نضرب 3 في جوج هي 6 زائد جذر 6 هي شحال؟ هي جوج جذر 6. جذر 6 زائد جذر 6 هي جوج جذر 6. دونك هنا لقينا دو غاسين دو 6. هنا كاينه غاسين دو 6. دونك كنقول ليه لو بوين بي نابارتيان با لهاد لا droite دي دو. فوالا. الو نجيو دابا لهاد لا droite هاد الاخرانيه هادي سي واش ابارتيان لهاد لا droite دي 3. الو هنا ليكواسيون ديال دي 3 y ايكال 2. فوالا. كلا درنا هادي 1 2. فوالا. دونك ها هي y ايكال 2. هاد سي لو بوين سي اش عندها في لابسيس؟ لابسيس عندها 2 وعندها 1. فوالا. دونك هي سي نابارتيان با لهاد لا droite. اصلا باش سي تكون ابارتيان لهاد لا droite خاص يكون عندها في لوغدوني خاص تكون عندها 2 في لوغدوني. مثلا عطيتك او عندها 5 جوج هادي راها بارتيان لهاد لا droite. علاش؟ حيت ها هي عندها في لوغدوني 2. مثلا عطيتك لو بوين كا عندها ناقص واحد جوج حتى هي ابارتيان. كلشي اي نقطة عندها في لوغدوني 2 خاصها تكون ابارتيان لهاد لا droite. ها هي. علاش؟ هاد النقط كلهم مثلا ك ها لوغدوني ديالها جوج ام ها لوغدوني ديالها جوج. اذا اي نقطة خديتها هنايا غنلقاو لوغدوني ديالها هي 2 يعني ابارتيان لهاد لا droite y ايكال 2. الو دونك اون غيطلعو غادي نكملو لي زيكزارسيس في لا بارتي اللي جايه ان شاء الله. اي بون كوراج.